السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي. ان شاء الله la vidéo هذه تصيبكم كامل صحاح ومهنيين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدا في la vidéo تاع اليوم. La vidéo تاع اليوم هي عبارة عن commande تاع عرس كنت درتو ولا كنت خدمته في اواخر اوت، يعني كنت مخبيه la vidéo هذه باش نحطها لكم، ومن بعد ما كتبش ربي، ما سهلتش الخطوه، ما كتبش ربي منها ديت العطله. قلت لكم ما كتبش ربي باش نحطها اليوم، باذن الله قررت باش نديرها لكم وتسهروا بها. هنا استقبلتكم بالفريزه. كنت شريت كمية من الفريزه ولا الفراوله puisque كانت عندي commande تاع معجون تباسه ولا pâte de fruits. ايا شريت كمية من فريزه وكمية من المشماش، فورتهم، غسلتهم، نقيتهم، فورتهم، رحيتهم وخبيتهم هكذا comme purée. يعني قلت غير تلحق وقت la commande نجبدهم، نسبق بيهم، نسبق ندير la pâte de fruits ولا ندير معجون تباسه، من بعدهم تريق en même temps نتهنى نبدا الحلوة في غرضي. من بعد كي جيت نخدم يا البنات، النهار الاول كانت عندي la pectine، كانت عندي في المحل la pectine كنت شريتها، خدمت بها كمية تاع هذيك la purée كامل راحت لي خساره، ما حبتش كامل تتلمد، قد ما لمتها ما حبتش تلمد. ما فهمتش اذا شريتها périmée ولا parce que نشري بالميزان ولا ماشي تاع الحلقومه ولا المعجون. زدت نهار واحد اخر شريت تاع العلب بايط، باطا دير 45 في 50 فيها غير quelques grammes، زدت درت بها كذلك ما نجحتليش. كنت شريت ثلاثة بايط، خدمت بوحدة ومن بعد رجعت له زوج وخسرت لي الكمية تاع les fruits. زدت هكذاك قعدت نحوس نحوس، وانا كنت خلاص وصل الوقت باش نبدا الحلوى. يعني باش تعرفوا شوفوا الامور يصراو لنا صعاب. قلت لكم انا كنت خلاص يعني الحق الوقت باش نبدا الحلوى. بعت مولا بيتي الزكي emballage ما صابش، البوفاري كيما شريتها المرة اللي فاتت ما صابش، وين حوس ما صاب، ما قال لي خلاص، قال لي قولي لها اعتذري وقولي لها impossible ما نقدرش ندير لك parce que ما كاش la pectine. وهذاك الوقت كان les produits تاع l'importation ما كانوش يدخلوا في اواخر الصيف ولا في الصيف. هيا ما كاش كيفاه. انا قلت له impossible، قلت له زيد قلب زيد حوس ونشوف كيفاش. ما كاش كيفاش نقول لها ما نقدرش نخسر كلمتي parce que كنت مديت لها كلمة وشديت العربون وهي شوقت على حاجتها، يعني بالخساره ونخدمها. و finalement صح بالخساره وخدمتها. المهم فقط نحمر لها وجهها وتفرح بحاجتها. هي زاد راح لجوليفو قلب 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 قلب، صابها عند واحد، صابها قال له français، صابها 1,500,000 للكيلو. يعني شوفوا le prix تاعها كيفاش طلعوها 1,500,000 وهي متفوتش 600 الف، يعني 500 600، كانت واحد الوقت 400 mais ولات 500 600 الف للكيلو. mais شريتها شراها لي 1,500,000، قلت معليش الخسارة ولا طيح لي كلمتي. ماشي كيلو، لا ما نكذبش عليكم، شريت بال grammage وهكذاك وشفرها لي يسمى. من بعد خدمتها، كانت المشماش خلاص راحت، قعدت لي مزية. كنت la fraise درت كمية كبيرة، قعدت لي la fraise درت لها هذو les boîtes والحمد لله سلكت على خير. درت لها شوفوا الحبة تاع la fraise، وكي ال moule هذاك ما يكفيش، ما كاش كيفاش نرميها اللي تقعد parce que تيبس، درتها حبه مدورة كلي حبه تفاح، ودرتها دائرة هكا حبه مدوره، شبحتها بال pistache الاخرى، وهذو الوريقات شبحتهم وريقه تاع la fraise، بصح درتها باللوز ب la pâte d'amande، ولا في ب la pâte d'amande باش لي ياكل ياكل كلش، ما درتهاش ب la pâte à sucre باش ياكلوا حاجة ويرموا حاجة. ما نحبش كي يعودوا ياكلوا يبداو ينقيو في الحاجة. سلكنا، سمحوا لي على هذا الصوت parce que راني يضربني ريح الوجه. سلكنا الحلوى ولا سلكنا المعجون تباسه وندق نروحوا للحلوى. هنا حبيت نوري لكم la commande واش فيها. فيها 190 حبه تاع نتاع العرايش، وفيها 30 واحد اخرين خطوبه. كان دخلت وحده في الوسط، حبيبتنا دخلت في الوسط، خطوبه تاع وليدها، درنا 30 يعني 200 220. شوفوا يا البنات، راكم تشوفوا هذه الورده شحال شابه، la couleur تاعها شحال شابه. هنا راهي في ال beige clair، ما بانتش بزاف beige. puisque كانت عندي la pectine، Puisque راه مضبب التليفون تاعي بالسكر glace، يعني راه مخض كان حتى نقيته. قلت لكم هذه راهي في الباج. واش استعملت؟ استعملت le marron gel، خرج لي هذه la couleur. شوفوا la couleur شحال شابه، شفتوها؟ كنت وهذه la couleur واحدة اخرى، هي نفس la couleur، راكم تشوفوا هي نفس اللون، برك la pâte à sucre اللي اختلفت. شوفوا اللون، هذه رغم انها شابه بصح ما خرجتش كيما الاخرى. علاش؟ Parce que انا قضيت نهار الاول شريت علبة بلو تاع الترك، شريتها، خدمت الوردات وحطيتها، وشتو كانت سخانه وهذيك السخانه et tout خدمتهم، la couleur خرجت في ال saumon هذاك ال foncé شباب، خليتهم. من بعد الزبونه قالت لي زيدي لي، يعني عاد تزيد في الحبات، وزاد دخلت، قلت لكم fiançailles واحدة اخرى، دخلت commande واحدة اخرى. انا كي نعود نخدم ما نقدرش نخرج parce que نكون خلاص مع البنات، ما كاش كيفاش نخلي الخدمة تاعي ونخرج، نخاف على رزق الناس. هيا بعت مولا بيتي راح جابها لي، جاب لي، قال له هذه نفسها مع البلو بيت، يعني كيف كيف برك تاع الجزائر، سما تاع الترك برك تاع الجزائر مخدومة هنا. هي الصح شابه، هي دوكا منتشره. لا تحبوا نوريكم الماركه، كي نروح المحل نصورها لكم، راهي منتشره. Mais شوفوا نفس la couleur، هي بيضة والاخرى بيضة ونفس la couleur، هذاك ال marron الاول خرج في ال saumon والاخرى خرجت في البيج، رايحة la couleur تانيك شابه mais مختلفه، باش تعرفوا فقط كي تشرو، يعني بلو بيت تاع الترك تخرج حاجة ولا تاع الجزائر تخرج حاجه. هنا درت لها كذلك les fruits، عندنا ست انواع تاع الفاكهه. وقبل الفاكهة كنت وريت لكم مقروط اللوز عفوا، تاج العروسه. الورده هذيك خدمناها بال moule، و bien sûr ماشي غير ال moule، تحفنا بيدينا. واش تحفنا هنا؟ كذلك كاينه 220 تاع les fruits، كاين ست انواع. كاين الخوخه، شوفوا الله يبارك، خوخه الورقة تاعها يا البنات، انا الورق نديرهم كامل باللوز، يعني كي نخدم ما ترموش الورق كلهم parce que كلش لوز. درت لها الخوخه، درت لها المندارين، درت لها القارص، درت لها لانجاصه. شوفوا لانجاصه الله يبارك، تهبل، يعني خد بخد. انا من حاجة ذاك المدوداني، درت المندارين ودرت الهندي، يعني كنت درت ست انواع تاع الحلوى. هذه هي. ودوق راني حابة ندخلكم في واحد المواضيع، يعني كل مرة نقول لكم على حاجه، كل مرة نقول لكم على حاجه، ونتمنى ان شاء الله تفهموني باش تعرفوا المعاناة، معاناة تاع الحلوجيات ولا les youtubeurs اللي كيما حالتنا، ماشي الكبار اللي ضعاف ومستعمرينهم العباد، اللي ولا اللي يحبوا يستعمروهم شي عباد، ماشي كامل حاشا. قلت لكم كاين شي عباد ولا كاين هكا ناس. مرة عيطت لي وحدة حبت تتعلم من خارج الولاية، قالت لي نجي لك ال week-end، قلت لها ما عليه، مرحبا بك، كل week-end تجي نعلمك ونهار اللي تتعلمي تروحي لبلادك. قالت لي parce que عندها projet حابة تخدم به، قلت لها ما عليه، ربي يسهل، مرحبا بك. نهار واحد اخر ولا 15 jours هكذاك بعثت لي، قالت لي جاتني commande و est-ce que نقدر، عندي اقتراح. قلت لها تفضلي. قالت لي جاتني commande، قالت لي و est-ce que نقدر نجي نخدمها عندك، منها نتعلم ومنها نخدم la commande. قلت لها impossible يا البنات، كيفاش تخدمي commande عندي على اساس تتعلمي؟ عرس ça va شحال من حبه وشحال من موديل، ثلاثة ولا أربعة les modèles، ما كاش كيفاه يا البنات. الانسان يكون شوية واقعي، تعلم حاجة والطلبيه حاجه. نهار اللي تتعلمي هاي باينة تعلامك، ونهار اللي تكون طلبية هاي كي تخدميها، يا انت شديتيها تخدميها يا نخدمها انا، باينة عندي مصروفي وعندي les frais تاوعي. ما فهمتش اذا الناس شوفوني هكذا يقولوا هذه بهلوله ولا ما تعرفش صوالحها ولا نية الله ولا نجو نكلخولها ولا ما فهمتش كيفاش، ولا الناس واعرين، الناس عقليتهم هكذا. انا ماني بهلوله ماني صح نيه انا فيا، ما نكذبش عليكم، mais النية مع النيه، ونشوف وحده نمشي معها بالنيه، نشوف وحده فيها الحيلة ولا داخله بالخدع، ربي يكشفها لي ونجبد روحي منها. تصيبوني من عاطي من باطي، انا ما نقدر من عاطي، كما نقولوا العيب عندي صعيب ماشي ساهل. كاين اللي يقول لك العيب ساهل، انا عندي العيب صعيب بالبزاف، ما نحبش نخرج العيب، ولي تخرجي لي العيب ما نحبش نولي ليها، ما نستحقهاش نهائيا. خلاص لو كان تكون واش تكون تشلل روحها بالعسل ما نوليش، خلاص نسمح، كل واحد في حده. صباح الخير مس الخير وخلاص، parce que اللي خرج لك مرة يخرجها لك 100 مرة. قلت لكم هذه هي. هنا راح نوري لكم كي كملنا الحلوة خدمت les salés. هنا كنت درت 4 لترات تاع حليب باش خدمت la béchamel، كل لتر فيها 3 حبات بيض ولا 4 الله يعلم ما ثبتش. وكنت درت 5 صدورات تاع الدجاج طيبتهم مرقه بيضة. le lendemain من هذاك الصباح وقيلا كنا 6 ولا 7 بدينا فتتنا كامل هذاك الدجاج. la béchamel شوفوا درتها في علبة، الشيده راهي ترابها من هيه، تشكشوكه كنت خدمت علبة وخصتني تعطتنا يسمى زدت عاود خدمت ما كفاتنيش تكتوكه. الزيتون، la sauce blanche كنت جبت la sauce blanche باش نعاون بيها في la béchamel. les fromages كنت درت الشيده قلت لكم من الفوق، ودرت Tartellis هذاك دوك تشوفوه، هذا درتهم في ال mini pizza، ودرت شوية تاع الشيده هاكو تشوفوا فيه. هنا انا نخدمو وشنو زرب زرب، يعني اخر لحظة باش كملنا. بعتها لها مع livreur، ها الفروماج بعتها لها مع livreur. تعطلنا شوية صح، mais الحمد لله سلكت على خير، parce que تشد اليد وفيها بزاف بالكم 150 هذه 150 هذه، وال four عفوا يطيب يعني غير بسنيوه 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 les moules ديري ونحي. pourtant كنت وجدت ال mini pizza نهار ما قبل. تسمحوا لي اخوات، قلت لكم هنا عندنا المحنشه كذلك. نكمل القصرات تاعنا. قلت لكم وكاينه واحدة اخرى ولا عندها عرس بنتها، قالت لي نجي نخدم حلوتي عندك. كيفاش تخدمي يا بنتي؟ قلت لها في قلبي كيفاش نخدم لك انا la commande ولا انتي؟ انا راني كاريه الحانوت يا البنات، ولا غير كاريه، ما رانيش في رزقي. اللي تجي نقولوا تفرض نفسها عليك، ولا تجي تقول لك وحده قالت لي ندير سنيوه بقلاوه الشيخ يحبها، نتعلم فينا لمدة سنيوه وراحت تسيبي روحك البهلوله تخزري، ومن بعد تخلصك في cours ما تخلصكش في commande. الناس بزاف عندهم الحيلة. انا واش نقول لهم؟ نقول لهم انا ماني حيليه والحيلي ما يخدعني، كما يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: انا لست بالخب والخب لا يخدعوني. يعني نتمنى اي وحده تحب هكا تتعامل بهذه الامور، انا ما نخدمش هكذا. اللي تتعلم مرحبا بها، عندها ال cours تاعها 100 ولا 150 ولا 200 ولا دوكا ça va على حسب الظروف، لا وحدها ولا مع العباد، ولا تتعلم ولا تخدمها commande. هذه هي كل حاجة في بلاصتها. وكما جبدنا على التعلام، هنا حبيت نقول لكم باللي راني بديت نسجل باش نبدا نعلم يا البنات، نعلم عندنا شهر ونص تعلم كما درتو العام اللي فات، شهر ونص تعلم، parce que في الشتاء ما كاش الخدمة، نعلمو في الشتاء، في الصيف نخدمو. شهر ونص قلت لكم فيها 12 موديل و3 بونوس. اللي حبت ولا اللي سقساتني ولا اللي كانت تحوس، قلت لكم بلي نهار اللي نجي نبدا نعلم هاني نقول لكم هنا في la vidéo. اللي حبت تتعلم مرحبا بها، تتصل بيا ولا تجي لعندي تسجل، ونديرو نهار ونديرو groupe ونخدمو فيه باذن الله. تخرجوا ب 15 موديل ومن غير les modèles اللي نوريهم هكا gratuit، يعني مرحبا بكم. الامر الثاني اللي كنت حابة نهضر فيه على التليفون، كاين ناس هكذا كل وقت تعيط، نسا ماشي. ديك النهار كنت في مصطفى، في سبيطار مصطفى، كان عندنا تما شغل الغاشي et tout دالا قريب تلحق. عيطت لي وحده تسقسيني على four تلمسان، est-ce que مليح est-ce que ماشي مليح. انا ما فهمتكش واش هضرتي، وانا هضرت كلش راني هضره كلش في القناة. انا عجبني تلمسان، واحد اخر ما على باليش واش رايك بينو. قلت لها مليح واني نخدم به وهكذا وهكذا، فهمتها. ومن بعد قلت لها سمحي لي، قلت لها راني في السبيطار في مصطفى، والله غير راني م dérangée، الناس تخزر فيا، وهذاك اللي يدخل ويخرج يواسي تجينا كي شافني نهضر وانا كانت قريبه دالتي. قلت لها راني dérangée، قلت لها راني فهمتك، واذا ما فهمتيش العشية عاودي لي. ومن بعد واش تقول لي؟ ماشي تقول لي ايه صح سمحي لي عيطت لك في وقت غير مناسب، ولا و four تاع السعادة كيفاش، واش من الفرق بيناتهم. انا ما على باليش ال four تاع السعادة يا البنات، انا ما نعرفوش، ما استعملته، ما نعرفه، ما نمد رايي فيه، نمد رايي في الحاجة اللي كسبتها واللي استعملتها. يعني des fois نقول لكم سمحوا لي، كاين شي نسا والله العظيم غير كل وقت كل وقت كل وقت كل وقت تعيط، راكي راقده الصباح في فراشك تعيط، راكي مقيله تعيط، راكي في الليل تعيط، راكي خدامه تعيط، ماشي خدامه تعيط، كل وقت. كاين ناس كاين اوقات تاع تعرفي الواحد des fois يصبح راقد، des fois يكون بايت مريض، بايت كاش حاجة، بايت عاد كمل la commande، تحبي تقيل لي ايه، هذه حياة الانسان. كاين اوقات اللي الناس لازم ما تعيطش فيها، ماشي وقتها، ولا كاين اوقات اللي هذاك هو تعيطي فيهم، نعرفوهم كامل، المفروض نعرفوهم. نتمنى ان شاء الله تاخذوا هذا الامر بعين الاعتبار. des fois والله العظيم غير حتى ندم ونقولوا شداني نمد الرقم ديالي. هذه هي واش حبيت نهضر. كنت هدرت لكم المرة اللي فاتت، قلت لكم شريت روبو ما ساعدنيش كامل في الخدمة. انا كي خدمت la commande التالية كان عندي عرس، اخر لحظة حبسوا لي les deux robots تاوعي، شفتو هذوك Moulinex هايلين يرحوا ما شاء الله. ايا اضطريت يعني تسرعت، لا اضطريت باش نشري. كي رحت نشري واش قال لي الراجل؟ قال لي هذاك اللي يبيع، قال لي هذا puissant، وانا نستحق حاجة puissante، ما نستحقش حاجة. قلت له اني حابة الروبوات كيما هذو تاع زمان اللي كيما عندي. قال لي لا، قال لي ما همش نفس الموتور، يعني هذا puissant عليهم. قلت له في قلبي معليش حتى انا نحب حاجة puissante. هي تسرعت وشريته. كي شريته يا البنات جيت نرحي فيه اللوز، والله خلعني، شفت الأمة كامل دايرة عليه publicité، يرحوا فيه وشاكرين وفرحانين بيه وعجبهم وكلش. كي جيت نرحي فيه رحيت فيه اللوز فتيته ولا شوية، دارها لي farine poudre، والاخرى دار لي الحبة على زوج، الحبة على زوج. خلعني ما نكذبش عليكم، ما والمنيش كامل في الرحيه، على هذه ما عجبنيش. يوالم اللي يرحي فيه القمح، الشعير ولا les épices. كي ديتو مول العقاقر ولا مول les épices قال لي هذا ماشي تاع لوز وماشي تاع كاوكاو، puisque يطلقوا الزيت وهو غير حديد، واذا دخل الزيت لداخل ولا الماء لداخل يعني تضرب électricité mortelle، يعني تضرب une masse فيه mortelle danger. من هذيك خلاص كرهته وحطيته de côté، قلت نبيعو لكش واحد يخدم الشعير ولا القمح ولا les épices. على هذه اللي حبيت نوريه لكم باش ما تطيحوش فيه ولا ما تغلطوش غلطتي. هذه هي هذو هما الامور اللي كنت حابة نحضرهم لكم. كاين امر واحد اخر خليته لنهار واحد اخر. La vidéo تاعنا هذه هي اللي وجدتها لكم. واش حنقول لكم، طولت عليكم شوية، طولت فيها شوية، سمحوا لي، يعني قلت لهم ما تسهروا بها اليوم تجوزوا بها السهرة تاع اليوم. هذو هنا محنشه، كنت درت المحنشه، هذه هي المحنشه. جات حلوة الله يبارك، نتمنى تعجبهم، نتمنى ربي يهنيهم. La vidéo تاعنا خلاصت، نقول لكم السلام عليكم.